نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا، والله والله أيوة لا بيغطي دقنا. يا شيوخ الحلة نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا، والله والله ولا بيغطي دقنا. يا شيوخ الحلة نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا، والله والله أيوة لا بيغطي دقنا. يا شيوخ الحلة. خليكي بيت ناس عديل كده، يعني لازم تتقالوا انك بتاعت الله عديل، ما يقدر يلقى فيك ولا صخرة. لازم دخل الشعر ده. يا اخي الشعر ده كله ظبطيه كويس. هاي اكوز الطرحة. الطرحة كوزيه، جري الخمار ده لقدام يا اخي، ما تخلي ولا شعرايه واحدة مارقه مدودي للتي. طيب كده كيف؟ ايوه جري الاتجاه ده الشمال ده، جري لقدام شوية. الضيفان دي داري انا. ليلة اخترت لك أجمل لبسة وأحسن لبسة في بداية رمضان. الله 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 يا اخي، لكن والله بالغتي. والله زي العظيم. بلبس بنطلون قميص في رمضان، شنو لي جلابية كده شنو؟ ما تخد حاجز يعني بينك وبين رمضان، رمضان عادي جدا، تلبس بنطلون، تلبس جلابية، تلبس أي حاجة. ان شاء الله يا اخي، ان شاء الله ما بضغط كهرباء وسخنت الحياة، الحمد لله، بس الحمد لله. ربنا يسهلها كده إن شاء الله. انت حاجاتك كلها مظبطه؟ كلها تمام التمام، بس في حاجات بسيطة يعني. السكر ده الحمد لله قاعد، الشوال ما انتهى، لكن تجيب معاك قنقليس وتجيب معاك عدسية وتجيب معاك لوبة وخلاص. يعني لو جبت عصير روزان بكون أحسن. جميل جميل. بعدين قال ما تنسي جاراتك دي زي ما قلت لك. إن شاء الله. إن شاء إن شاء الله. ما في مشكلة. إن شاء الله ربنا يوفقك فيها. يعني ما عارف انا كده الليلة حاسس كده احساس غريب، خلاص ما عارف ليه. والله ما تهم، بس يعني أنت من أمس عشان نمت بتفكر في حاجات كده، عشان كده الليلة يا أخو صحيت بكركبة كده وشخشخة فيها، لكن عادي عادي بتمشي تعدي يعني. بجد يعني الناس في رمضان انا كده اشوفهم كده في الشارع بحس بحزن شديد، حزن شديد، بحس بحزن شديد خلاص. تخيل انا الليلة في ناس سبحان الله والله تشوفهم كده دمعتك دي بتنزل، يعني زول خلي اللي ما عندي ياكله، والله العظيم تشوفه كده الدنيا تطير لك، لا حول يعني لا بينهم في شغل، لا في شغل، والشغل اللي فيه ما بيجيب قروش، القروش اللي لقيته ما عنده قيمة. يعني الوضع، لكن الحمد لله. بس البيت الواحد بقى زي سرير الجنازة، إلا 4 عشان يشيلوه، بس الحمد لله. فهل يعبق الإنسان من ملك ربه فيخرج من أرض له وسماء؟ ده بذكرني على العرس. ربنا يخليك وربنا يهديك. سبحان الله الراجل ده يعني ما قصرت معاي، ربنا ما يحوجك لأي حاجة إن شاء الله، ما تحتاج لأي حاجة، ربنا يبارك فيك. السلام عليكم سيد البيت، كيف؟ الزول كان جاي بيت بتاع ناس بدق الباب شنو كده؟ ها؟ معلش اخونا. ما قلت لك، لكن كيف اخبارك كويسة؟ اوه الحمد لله. تفضل تفضل تفضل. عندي بضاعة جبت. امشي. بمشي معك كده. لا قاعد جو، انا ما بستخدم امشي. قلت له ما بفهم. ما بفهم لكن والله ما قاعد. شفته. خلاص ودي جو المدام قاعد ان شاء الله. كويس. شكرا لك. يا فرق. ايوه زمن ما في، يعني احنا عمك ده لو مرق مننا تاني الا بيحتاج يرتبوا له يوم تاني، عشان كده ما تاخرونا، خلينا نبقى مارقين سريع. دقيقة نلتزم يا عسل ونتخرج يا أخي. خلاص عليك الله، راح كون سريع. ارتب حاجاتك مظبطه؟ مظبطه. راح. خش البيتزا يا أخي. اسمعني يا شباب، ما تشيلها معك، لو شلت امك كم كشفها بقول برنامجنا ده تلف. الكلام ده صح؟ خدها، لكن خليها قريب. ها خلاص. خليها قريب بس، ولا كيف يا ارتب؟ لا 100. قلت لك بضاعة ما شاء الله. قلت أكون ما كنت تشيليه، كنت جت الهرم ما أخلينا. أحسن أنت والله. سايب حلالك بيمينك وأرجفينك. ما شاء الله ما شاء الله. شوفي ده وده ذاته نوع واحد. والله انت يعني عارفه ناس دنيا ذاته ما بيساعدوا، والله العظيم ناس دنيا ديل اعوذ بالله برام بفتشوا الشقاوة لنفوسهم. ما تشتغلي بيهم نهائي. والله العظيم ده هسه زول تساوي بالحلال كده، حاجة تجيب اديك برسمي وقانوني تبيه. حاجة ب 20 جنيه، 20 جنيه ده عنده حاجة ما في والله. حاجة. انت اسوي اسره من ينزلك ب 15 تشيل. سبحان الله. والله العظيم ده ديل كلهم عينات جبتهم. الحاجة الحلوة دي حلوة يا رضا. والله ناس ده يعني حاجة حلال ده كمان بالشكل مسوي ما اعرف ما لون الدنيا ده تليفون زي ده شوفي ده شوفي ده والله تركيبه يعني بالذوق بس. كلهم ديل ما شاء الله حلوات والله. عجبني ده برضه. انا بنصحك يا نضال ما تشتغلي بالناس نهائي. شفتي الشغل اللي بتلقي منه حلال اشتغليه. وهسي شغلك ده ما شاء الله ماشي متطور. اليوم دي كان جيتيني بحاجة صغيرة كده بس لكن هسي ما شاء الله اتطورتي. لا والله الناس ما بيساعدونا ترى. ربنا يساعدك. الناس الدنيا ده الحلال ده بيشوفوها حاجة وايد كده عجيب ذاته. اي والله لكن ما شاء الله انت دي والله. يا حليلك يا حليلك تمشي على الخير. والله ما انا رايقة. الله يثبت بيتك. امين ان شاء الله. شوفي ده ذاته ده كده شوفي ده شكله جديد. اي ده جديد. اليوم هذيك ما كان جبتي. ما جبت لا دور فاتك ما جبتها. خلاص لكن ده ذاته جبتها. ما شاء الله ما شاء الله. على كلام ما عجبك؟ عجبني والله ما شاء الله ما في اي كلام. ديل شلتهم خلاص. كلهم شلتين. ديل كلهم شلتهم. هي الرزق تلقيت يا اختي. الله يسعدك. الزول تلقيت يا تمسك حالك، ما تلقيت تسنقي تشوف يا تو. في مثل بيقول يا نضال رزقا تكوسه ورزقا يكوسك. ايوه بس عرفتي. اي والله ما تشتغل ده كيف تسي؟ تسنقي السما تدنقي الارض انت بس. اي والله. لكن تشتغلي او تلقى جاي. العتيم بربو تلقى بخطو انا داري ام جنجر في الشارع بمرقو سيدي دامر قبل ملحو بمرقو رمضان بلا رمضان انا داري رجال بمرقو برا بيكرموا الضيفان دي داري انا. اهم حاجة حاجات نادي. تعال شوف بعدين اسمع خليكم غرفة بس. يا عمك الموادي دي يا عمك دي شغل الكم يا اخي انا ما عارف لكن الموضوع ده بيختلف من كل المواضيع. لا انا يوم الشخص يوم الشخص انا شخصيا يا ياسر يوم خزلتك حتى عرفتني ده انا يوم خزلتك اصلين انا عارف ما بتقصر يعني قدامه. ايوه. الو كيف تمام؟ وصلت؟ لا حبيت اتاكد بس ما في حاجة. اسمعني عايزه اقول لك ولا خليه تمام خليه. تسلم الله يكرمك. كيف الاخبار؟ تسلمي. تفضلي. ما مشكلة. رمضان كريم يا اخي. الله اكبر. اسمه تفطر على الف خير. الحمد لله. لا والله سبحان الله، اصلا في ناس في رمضان ملائكة وفي الفطر شياطين. معلش برضو يعني رمضان جه عشان يحذب الناس ويحذب النفوس وكده، على الاقل يخلينا يعني نتذكر الجيعانين، بنتذكر الناس التعبانين، نتذكر الاخرة، نرجع لربنا شوية ان شاء الله. انت بتوصل لحد هنا يا استاذه؟ انت واصل وين؟ لا انا اصلا بس وقفت عشان الحر قلت اوصلك. والله انا ممكن اوصل معاك حتى الواصل. انت ماشية السوق يعني؟ انت ماشي السوق؟ ماشي السوق هاي. الحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. متزوجة يا استاذه؟ لا لكن داير اتزوج. ربنا يرزقك، ادعي الله يرزقك بزوج صالح. بالمناسبة الدنيا دي المال وشنو الحاجات دي كلها زيك كده. لا يعني انا ما خلاص متزوج وشنو كده، اتمنى ابقى صالح يا رب. الله احنا الاربعة. الله يا اخي انا يا ده بس عريس بالمناسبة ما عندي فترة طويلة. المشكلة وين؟ المشكلة وين يعني؟ ممكن الثانية والثالثة والرابعة قدامك طويل ولسه انت شاب وما شاء الله وهانسم وسيد وجيد يعني والله يا اخ ما اعرف. شكرا لك، لكن انا ما من الناس اللي مفكرين اصلا التعدد ده، ما قاعد افكر فيه كثير جدا. لا يعني هو اصلا الشيء حلال وممكن ما في حاجة، ما في مانع. والله اتمنى. ما عندك اي فهم؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، اللهم اني صايم. كلنا صايمين. فهمك شنو؟ أنا فهم واضح على ما أعتقد. يا بنت الناس، بالمناسبة انت زولة جميلة والف من يتمناك، بس احتمال انت جيتي للزول الغلط. ما عن الزول ده، ما عن الزول ده. احنا ما قلنا حاجة اصلا، الدنيا رمضان عارفين. طيب معلش انا بس نسيت حاجة في البيت، خليني ارجع اشيلها وأمشي. برجع بشيل الحاجة وبعد ذاك بمشي. ممكن ارجع سوا. معلش انا برجع، خليني انزل كده. لا بقدمك. بنت الناس لا اله الا الله محمد رسول الله. يا بنت الناس انا ما الزول خدته في راسك، عليك الله عليك الله ما تخليني اندم على حسن انا عملتها لك. لا هو اصلا ما في مشكلة، انت كده قول بسم الله بسم الله في شنو يا بنت الناس؟ بس انا صايم رمضان، انت لو ما صايمه ده موضوعك. كلنا صايمين. خلاص يا يلا انزلي، اتفضل انزلي، اتفضل انزلي. ماشي معاك. ماشي معي وين؟ ماشي. مش نسيت حاجة؟ ما مشكلة خلاص، الحاجة اللي نسيتها دي رح نشيلها ولا؟ كله لخير. اقل امشي مني خاتي، اقل لك السم، اقسم بالله العظيم بطعني. الحاجز اللي بيننا ده كله ماشي. قطعني طيب، قطعني يا بنت، قطعني قطعني. عليك الله انزلي، عليك الله انزلي، الله والنبي والرسول كنت اذني بانزلي، والله يوديك الشرطة. فرح. انت برنامجك شنو بالضبط؟ كده بالضبط برنامجك شنو؟ برنامجي واضح يا اخي. انا ما راجل دف، ما راجل انا والله، والله ما راجل، اقسم بالله والله بوديك الشرطة. الله والنبي والرسول. واي اسمعني يا ابو زوجي، ارجع ارجع. زوجك انا ما زوجك. اسمعني، انزل لزوجك، انزل لزوجك يا زوجك يا بنت الفوضى الدايرة دي. انت لو بتخافي من زوجك كان تعمل اعمال زي ده. اروح وين يا زلمة؟ رجعني رجعني. رجعك وين؟ رجعني، شتني من وين؟ رجعني ده زوجي. واي بس رجع سريع سريع، ما تمشي في الشارع ده، ما تمشي. ما رجع، خليني استعبد. لا لا لا، بالورا بالورا. ناس ما تخافوا الله سيدكم خامجين دنيا رمضان. هاي والله يا خايتو الناس انتهت. لكن ما حرام عليكم دنيا رمضان وخانجين. يا عيب والله. بسم الله بسم الله الله دنيا رمضان. انا اقول بسم الله ولا انت تقول بسم الله يا حاج؟ لا حول ولا قوة الا بالله. كمان مع مرتي اخر مرة والله، الله يهدينا ثاني ما بنعمله كده. شنو اخر مرة؟ احنا بدلنا حتى اخر مرة. لا لا، وانت يا ابن الذين والله الليلة ما يهلك مني الا ده. يا حاج ما تقول لي يا حاج. قول بسم الله. انت نقول بسم الله في اردي تقول لي اقول بسم الله. انزل لي تيت، انزل يا قول بسم الله. ويا انا اقسم بالله العظيم بتطلع شيطان انا. يا حاج هاي قول بسم الله. يا شيخنا يا شيخنا في اردي تقول لي قول بسم الله. الله يهدينا اخر مرة. انت اخر مرة شنو؟ اخر مرة في شنو؟ عملت معك حاجة؟ ما عملت كيف؟ لا ما عملت يا اخي. وهذول هوي عملت يا اخي. دنيا رمضان كمان ودار تنكر. انزل لي تيت. ما نازل يا اخي. انزل قلت لك. انزل تيت. انت اللي انزل يا زول. هي تنزل وين؟ مكاني انت جبتني ركبتني معاك. انت خايف على الله. اخاف الله سيدك انت ده دقنك الطويلة دي. انا واقفة في الشارع كنت منتظره مواصلات جساني من مكاني وانزل ليه ما انزل ليه؟ مربي لي دقن زي التس وعامل فيها عامل محترم وزول كبير. احترم نفسك يا اخي، دي ما حركة تعملها يا اخي. دنيا رمضان يا اخي. انزل لي تيت يا حاج، انزل لي تيت قلت لك. هوي يا شيوخ الحلة، هوي يا شيوخ الحلة، هوي يا شيوخ الحلة، كلام قلب أمرقو. هوي يا شيوخ الحلة، كلام قلب أمرقو. هوي يا شيوخ الحلة، أدوا الحديث محلة. هوي يا شيوخ الحلة، أدوا الحديث محلة. هوي يا شيوخ الحلة، نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا، والله والله ولا بغتي دقنا. هوي يا شيوخ الحلة، نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا. والله والله أيوة لا بغطي دقنا يا شيوخ الحلة. نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا. والله والله ولا بغطي دقنا يا شيوخ الحلة. نصيحة ما تدفنوا البرقص يا خيا. والله والله أيوة لا بغطي دقنا يا شيوخ الحلة.